طلبت مهلة وما تجاوبت الدائرة القضائية مع المهلة اللي طلبت، وتأففت من هذا وتعجبت وقلت كيف الآن أطلب مهلة ولا تتجاوب الدائرة مع المهلة؟ هذا من أبسط حقوقي ومن الأمور التي يفترض أن القاضي يتجاوب معها. هل هذه تعتبر مخالفة نظامية من الدائرة أو لا؟ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من الحيثيات التي تكون في كل قضية أو في غالب القضايا طلب المهلة للجواب أو طلب المهلة لتحرير الدعوة. هل هذه الطلبات من الأمور النظامية؟ لأن الكثير يقول إني طلبت من الدائرة القضائية مهلة والدائرة ما تجاوبت معي أو رفضت أنها تعطيني المهلة. كذلك في الجانب الآخر يقول يا أخي المدعي عليه دائما يطلب مهلة والدائرة تتجاوب معه، فهل من حقي أني أمنع الدائرة القضائية من إعطاء المهلة أو لا؟ هل المهلة أمر نظامي أو لا؟ الجواب نعم. نص نظام المرافعات الشرعية على أنه لكل طرف من أطراف الدعوة طلب المهلة وتعطيه الدائرة المهلة الكافية لتحرير الدعوة أو للجواب أو لتحضير ما طلبت الدائرة منه. لكن كذلك في الجانب الآخر الدائرة هي من يقدر الحاجة من عدمها. يعني أحيانا في بعض القضايا، وأذكر مرت بنا، البعض تسأل سؤال هل هذا صحيح أو لا، يقولك أطلب مهلة. أحيانا الموضوع ما يحتمل أنك تطلب مهلة، تقول له هل هذا الشخص تعاقد معك ولا ما تعاقد معك؟ جاوب نعم ولا لا، ما يبغى لها الكلام مهلة. أنا ما سألتك عن كشوف حسابات وعن مبالغ مالية وعن تفاصيل عشان تطلب مهلة، أنا أسألك الآن صحيح أو غير صحيح. فالبعض يطلب مهلة ويظن أن كل طلب مهلة لابد أن الدائرة تلتزم به، وهذا غير صحيح. الدائرة تقدر إذا ظهر للدائرة أن المدعى عليه أو أن المدعي يماطل في الدعوة فإن هذا من أسباب عدم القبول لهذا الطلب. لذلك نقول من حيث الأصل هذا الطلب هو وجيه ونظامي، لكن هو أمر تقديري تقدر الدائرة القضائية هل يتم التجاوب مع هذا الطلب أو لا. كذلك من الأمور التي دائما يتم السؤال عنها هل المهلة تكون واحدة أو اثنتين أو ثلاث؟ هل هذا هو أمر نظامي أن تكون 3 مهل أو لا؟ نقول كذلك هذا من تقدير الدائرة القضائية، ليس معناه أن لابد أن الدائرة تمهل 3 مرات وهذا بعيد، بل اللازم على الدائرة أنها إذا رأت أن المهلة وجيهة وأن الطلب وجيه أنها تعطي المهلة. لكن إذا ظهر للدائرة أن هذا الشخص يماطل في الدعوة فإن لها أن تمنع من الاستمهال وتلزم بالجواب وقت الحضور. كذلك مما يترتب على ذلك أن الدائرة إذا أعطت المهلة ولم يلتزم الطرف طالب المهلة بما طلب منه فإن الدائرة يكون من حقها الحكم بالنكول، خصوصا إذا كان الطالب بالمهلة هو المدعى عليه، فإنه للدائرة أن تثبت عدم إحضار ما طلب منه وتحكم عليه بالنكول عن الجواب، وبناء عليها الدائرة تتخذ الإجراء الشرعي حين ذلك في نكول المدعى عليه عن الجواب. كذلك المدعي لو تأخر في إحضار ما طلب منه قد تصرف الدائرة النظر عن الدعوة لعدم تحرير الدعوة. هذا من أهم الأمور وهو تحرير الدعوة. ذلك من الأمور المهمة أن النظام ذكر في بعض الحيثيات أنه ينبغي عليك أنك تحرر الجواب أو الدعوة قبل الحضور للدائرة القضائية، مثل نص نظام المحاكم التجارية أنه يجب عليك أنك تودع مذكرة الدفاع الأولى قبل الجلسة في موعد أقصاه يوم واحد. فمثلا القضية بعد شهر معك مهلة حتى ليلة الجلسة أنك تقدم الجواب على الدائرة القضائية أو على دعوى المدعي، وليس لك أنك تحضر في الدعوة ثم تطلب المهلة. نعم قد تتجاوب الدائرة القضائية، لكن لو لم تتجاوب الدائرة القضائية فإنها لها مستند نظامي في عدم التجاوب معك، لأن النظام نص أنه يجب عليك الجواب على الدعوة قبل الوصول إلى الجلسة. إذا من الأمور المهمة فقه الإجراءات القضائية وفقه الأنظمة المرتبة والمنظمة لإجراءات الجلسات وطريقة الدفوع، لأنك أحيانا قد تصر على طلب تظن أنه من حقوقك ثم تتفاجأ أن الدائرة تبني على عدم التجاوب منك أو على إصرارك إجراء قضائي يضر بك، والسبب عدم فقهك وفهمك للإجراءات القضائية في التدافع وتبادل المذكرات مثلا أو في الجواب والدعوة أو في تحرير الدعوة إلى غير ذلك من الأمور المهمة. لذلك لا تتمسك بأي شيء تراه من حقوقك حتى تتحقق أن هذا الحق بالفعل هو من حقوقك وأن الدائرة قصرت حينما أصرت عليك في هذا الطلب أو في هذا الحق. وفقني الله وإياكم لما يحب ويرضى، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.